مرحبا، شكرا لكل يلي بعتولي فيديوهات وتسجيلات صوتية رح نعرضها بحلقة اليوم يلي رح نحكي فيها عن جيش النظام. خلونا نبلش. نفتنا من شموخك ما نزال كي تكون من حماة الوطن. بادر بالانتساب إلى الكلية الحربية. هاد جندي أمريكي، هاد جندي فرنسي، هدول مجموعة جنود بالجيش الباكستاني. أما هاد فهو ضابط قد الدنيا بجيش النظام. هاد ضابط بجيش بسموه جيش أبو شحاطة. التسمية أطلقها وتبناها السوريين، يعني مو العدو الصهيوني الغاشم هو اللي أطلق على جيش النظام جيش أبو شحاطة، لا، السوريين هن يلي سموه هيك ومعهم حق. كان لازم يعطوه اسم لحتى يقدروا يفرقوا بينه وبين سرايا الدفاع اللي بيلبسوا أحمر مبرقع، وبينه وبين الوحدات الخاصة اللي بيلبسوا أخضر مبرقع، وكمان لحتى يقدروا يفرقوا بينه وبين الحرس الجمهوري. هدول في منهم بيلبسوا مدني بتلاقوهم مطقومين ببدلات مغسول أدرى ومبهبطة مع كتافيات عريضة، وفي منهم بيلبسوا عسكري. يعني إذا تسأليني ليش أسمي جيش أبو شحاطة، أنا شخصيا كنت ساكن بالرقة، بيتنا بين كتيبتين للجيش الأسدي. يعني أذكر وإحنا صغار كنا نلعب قدام بيتنا ويمروا من يمنا العساكر يتنقلون ما بين الكتيبة الأولى والثانية. بحياتهم ما لبسهم بوت عسكري، دائما لابسين الشحاطة لاستيك. إذا تذكرينها وإحنا صغار كان يعني ما سوريا كانت بذروة الفقر، كان بشحاحيط لاستيك، كان دائما يلبسونها الجيش شحاطات. بحياتهم ما لبسوا بوط عسكري أو طلعوا بهندام ضابط عليهم مرتب يخليش تشتهين مثلا تنضمين للجيش. دائما بالعكس نخاف، أهاليتنا وأمهاتنا كانوا يشفقون عليهم، يعني يقولوا وين أمهاتهم وين أهاليتهم عنهم، هذول بردانين تلاقينهم بلا جرابات. فهذا الشيء عن جد عن جد عن جد كان يخليني دائما ما أذكر غير منظر رجلين الجيش السوري. ما راح أقول الجيش السوري، راح أقول الجيش الأسدي. هلأ الأسد الأب وأخوه اختلف. الأخ الكبير صاحب جيش الشحاحيط، والأخ الصغير هو اللي كان عنده سرايا الدفاع. ومثل ما بتعرفوا الخلاف انحل لصالح الأخ الكبير، بس قبل حل الخلاف كان لون البدلة هو عنوان السيطرة. يعني إذا كان العسكري لابس بدلة موهة، يعني هو من جماعة رفعت الأسد، هاد كان يرفع راسه وما يوقف على دور الفرن، يعني ياخد ربطة الخبز بكل شموخه ويمشي. أما أفراد جيش أبو شحاطة فهن للأمانة كانوا يلبسوا الشحاحيط بوقت الاستراحة فقط، بوقت الحروب كانوا يلبسوا البواط العسكرية مشان ما نظلم حدا. بس دقيقة، خلوني أتذكر إمتى خاضوا حروب. بال67 وقت خسروا بالجولان، بال73 وقت خسروا بالقنيطرة، بال82 وقت خسروا بلبنان. بس الصراحة هن ربحوا بمعاركهم مع الشعب، والنصر كان هيك. لاحظوا معي هاد أبو جزمة بيضة أبصر من وين معفشة، بس بغض النظر يعني هي جزمة أقدر من الشحاطة. برأيي أن جيش الأسد يطلق عليه جيش أبو شحاطة هو عقب الهزائم والخسائر اللي تعرض لها جيش النظام، طبعا من أيام الحرب الإسرائيلية. أثبت فشله الذريع مرورا بحربه ضد الشعب السوري. يعني شهدنا عدة مشاهدات لا تنم عن أخلاق جيش ولا تنم عن أخلاق مؤسسة دفاعية. يعني شفنا التعفيش، شفنا أفعال هي غير جديرة أنه ينطلق عليها اسم جيش. فكان من الواضح تسميته بجيش أبو شحاطة. كل شاب سوري هو جندي مؤجل. بعد البكالوريا إذا ما كمل دراسة أو فركة وهرب لبرا لازم يروح على الجيش، يلي بيبلش مشواره من مركز تجمع النبك. هنيك الفحص الطبي يلي بيكون عبارة عن وصلة شتائم علنية ما بيسلم منها حتى الجد الأول للعسكري، وبتتضمن ملافظ جارحة وخادجة ومسببة لكدمات نفسية. بس مو مشكلة، هيك بصير الشاب السوري جندي قوي قادر على حماية الوطن. دياري عليكم سلام، أدفتت اللجوس الكرام،
علي العروبة بيت حرم أيوة وعرض الشموس التنادى الكرام. من وقت ما بياخدوا الهواوي وبيعطوا الشباب دفاتر عسكرية بيصيروا الشباب جنود، وبتقدروا تتعرفوا عليهم من راسهم المضروب بسبب الحلاقة يلي على الصفر، أو من البدلة العسكرية الكبيرة أو الصغيرة، أو كمان ممكن تتعرفوا عليهم من البسطار الصغير، أو ممكن يكون العسكري حصل على بسطار فردتين شمال أو فردتين يمين، أو ممكن يكون البسطار بلا شواطات أصلاً، مو مشكلة، المهم إنه بسطار. والحل عند قائد الدورة يلي رح يقوله بصوت جهوري مليء بالاحترام: يا ابني يا جحش، يلي باطئ أكبر أو أصغر من رجله يبدله مع رفيقه. عادي، أصلاً البسطار مو ضروري إذا نحن عم نحكي عن جيش أقصى طموح الجندي فيه إنه يصير سائق أو حاجب بيخدم ببيت الضابط. أما البدلة العسكرية فهي فري سايز بتناسب الصغير والكبير، وبنظرة خاطفة على الصف الصباحي رح تلاحظ بؤس هالجيش وهزالة المعارك اللي ممكن يشارك فيها، بالرغم من إنه الضباط يلي فيه متخمين بالأوسمة. بأي بلد بالعالم الجيش محترم. الشخص اللي بيروح على الجيش إن كان تطوع أو حتى ليؤدي الخدمة العسكرية الإلزامية، عائلته وأهله بيكونوا فخورين فيه وبيودعوا بفخر، بيعملوا له حفلة وكذا. نحن عنا الأهل بيبيعوا اللي فوقهم واللي تحتهم مشان يدفعوا بدل لابنهم، أو مشان يطلعوه برا، أو بيحطوا وسايط طويلة عريضة مشان ما يخدم. الذل يلي بعيشه العسكري بيبدأ من لحظة استلامه بدلة مهرية لبسها عسكري بالدفعة يلي قبله. كمان رداءة البدلة والبسطار متناسبة تماماً مع المعاملة السيئة والمهينة يلي بتلقاها العسكري، وكله تحت عنوان خدمة الوطن. هذا غير الذل والإهانة المضاعفة يلي بيعاني منها الشاب الفقير يلي ما بيقدر يدفع أتوات التفييش، الإجازات يعني. مظهر العسكري ولباسه بيعكس تاريخ الجيش وسمعته، وبيدل على مدى النظام والانضباط فيه، لأن الانضباط بهندام العسكري وأناقته دليل الاحترام والقوة والرهبة، والمفروض إنه الجندي يحس بالفخر والشرف لأنه تحققت له مشروعية ارتداء الزي العسكري. بأوروبا اتطور الزي العسكري بعهد القائد الفرنسي نابليون، وصارت ملامح الموضة والأناقة تنطلق من الزي العسكري للأسواق الفرنسية. بالوقت يلي عم يشتكي فيه عساكر جيش النظام من قساوة جلد البسطار ورداءة قماش البدلة، عم تحضر الدول المتطورة لجيوشها بدلة عسكرية ذكية مزودة بتكنولوجيا حديثة ومتطورة. وطبعاً هاي البدلة بيجي معها معدات حديثة مثل شحاطة البلاستيك وعلب المتة. البدلة الذكية مزودة بأجهزة استشعار فيزيولوجية لقياس معدل ضربات القلب وضغط الدم وحرارة الجسم، وكمان بيجي معها أجهزة استشعار حركية مهمتها الإبلاغ عن موقع الجندي المصاب، وأجهزة استشعار بيئية لقياس الإشعاعات والمواد الكيميائية والفيروسات والبكتيريا، وأجهزة استشعار حيوية بتكشف تأثر الجندي بالأسلحة الكيميائية أو البيولوجية، بالإضافة لخوذة ذكية مجهزة بكاميرات تصوير حراري ورؤية ليلية وحماية من الضوضاء الخطيرة. حلقتنا لليوم خلصت. بالحلقة الجاية رح نحكي عن التنظيم النسائي الأكبر بسوريا وهو تنظيم القبيسيات. بعتولي شو بتعرفوا عن هذا التنظيم وحكولي شو رأيكم بمواقفه الأخيرة من النظام. فيكم تراسلوني على فيسبوك أو على تويتر أو على إنستغرام. باي باي ولاقوني الحلقة الجاية.